play football. Okay. سيلينا، لقد دخل إلى منزل جارنا. من الذي يطرق الباب؟ من هذا الرجل الغريب؟ يا ماما، مين هيدا؟ روحي أنت جيبي له ال football. لا، أنت كبير، أنا صغير. حسنا. من الذي يطرق الباب؟ يا ماما، يا ماما، يا ماما، نعطيه لعبة كتير حلوة، يعطينا ال football. هيا بنا إلى الخطة. أنا جبت له لعبة ميكي. أنا جبت له الشوكولا. ماذا تريد؟ جبت لك لعبة كتير حلوة، فيك تعطيني ال football لعبة؟ أنا لا أحب الألعاب، اذهب. أنا جبت الشوكولا. من يطرق الباب؟ أنا سيلينا، فيك تعطيني football؟ جبت لك شوكولات. شوكولات؟ أنا بحب الشوكولا، yummy yummy. تفضل الشوكولا. شكرا. ماذا تريدين؟ بدي football. انتظري. تفضلي. شكرا. عفوا. Yes yes، رجعت الحطة. Baby عم تبكي. بطنك عم توجعك؟ تحتاج إلى الدواء. الهاتف يرن. ألو، مرحبا. ألو دكتور، baby عم تبكي. ال baby تبكي كثيرا؟ علي أن أستعجل. عزل يا دكتور. حبيبي. هلا أنا بفحصها. افتحي فمك. ال baby بصحة جيدة، فقط أطعميها. Okay okay. Let's play with cat. Okay. جوعانة تاكل. Okay، رح نطعم ال cat watermelon. اضربها لل cat. لا حرام. بدي اضربها. حرام. لا تبكي، بدنا نلعب. الهاتف يرن مجددا. الو، مرحبا. عم تبكي كتير. ها. Sorry دكتور. هياها. إنها بصحة جيدة. Baby لا تريد أن تلعب، تريد أن تنام. حسنا. نامي نامي نامي. إلى اللقاء. شكرا دكتور.